اعطيني مي، اعطينا مي. بس بدي اروح. اعطينا مي. خلص ريحي شوي، ريحي شوي، وقفوا التصوير. بالمستشفى بشهور. فكان ممنوع امسك الموبايل. لهالدرجة هذا الشخص يعني مأثر انه ما حتى صورته ما بدك تشوفيها؟ سيمو حتى اسمه. او في عالم استغلوا غيابك بس انت كنتي منك موجودة، لانه انت كنتي ترند. في دم، في نفسيا كثير تعبانة من الوجع. من شو بدك تخافي؟ هو اعلان. هون صارت كارثة. كل هالاحساس وهالرقه هيدي وبتهاجمي، شو بدك؟ هون اسعاف كمان ثالث مرة. ليلى انا بعرف كل شيء، كل شيء. السؤال حلو كثير. والله السؤال حلو. لكن عشان هيك انت ما بتفوتي بتقري ولا comment. وقفت الدراسة، كنت بالسنة الثانية. سيمو، لكشف المستور، اكتشفتي انه قلبك بعده مجروح. لسه. يا قلبي والله بكيتيني هالحلقة، هي أول مرة ببكي.